أعزائي المستمعين، صباح الخير أو مساء الخير حسب التوقيت اللي هتفتحوا في الفيديو. وزي ما احنا متعودين مع بعض بنتعرف الأول على المكان المتواجدين فيه واللي هنتكلم عنه. احنا دلوقتي في مدينة الأقصر وهنتكلم مع حضراتكم عن معبد الأقصر، ونبدأ الشرح على طول مع حضراتكم. يعتبر معبد الأقصر من أهم المواقع في الحضارة المصرية القديمة، واللي بيشكل في الحضارة المصرية القديمة النواة اللي اتكونت حولها مدينة الأقصر القديمة. وكمان هنلاقي إن ورد ذكر المعبد في النصوص المصرية القديمة بكلمة إبت ريسيت، لكن للأسف تم ترجمتها غلط، وكان السبب في الترجمة الغلط دي هو أوجست ماريت، واللي لما بدأ حفايره سنة 1858. وفي السنة دي كان المعبد مغطى بالرمال لدرجة إن تماثيل رمسيس الثاني كان بيغطى رقبتها بالرمال، والصرح كان مغطى بالوسط تماما. أما قرية أبو الحجاج فكان مكانها في وسط معبد الأقصر، وبالتحديد وسط صفة الأعمدة الرئيسية. وكمان كان في بيوت بعض الأهالي من كبار عائلات الأقصر واللي كانوا بيسكنوا في وسط المعبد. وعشان كده لما جه مريت باشا واللي كان بيشتغل كبير هيئة الآثار وقتها اشترى البيوت دي وبدأ في إزالة الرديم وأظهر مناظر المعبد، وأظهر معاها كمان كلمة إيبت ريسيت واللي هو اسم هذا المعبد. لكن لما ترجم مريت باشا كلمة إيبت بتعني مكان حريم في القصر الملكي، ودي طبعا ترجمة خطأ. وهو ترجمها كده ليه؟ عشان شبه بينها وبين الكلمة القبطية أيبة أو إيبة، فطبعا اتسمى خطأ باسم مقر الحريم الإلهي أو مقر الحريم الجنوبي. واللي خلاه يقول كده لما شاف مناظر عيد القبط اللي متصورة في صالة ال 14 عمود، واللي اعتبر إنه في هذا المكان كان بيتم الزواج بين الإله أمون وزوجته الإله موت في المكان ده كل سنة. لكن من عهد مريت لأوائل الثمانينيات كان الكلام ده هو المتعارف عليه، لغاية لما الكشوف الأثرية أعادت تغيير المفاهيم دي تماما، خاصة بقى إن الإله موت إذا كان الإله أمون عايز يتزوجها يروح لها معبدها جنب معبد الكرنك ده من ناحية، ومن ناحية تانية كان من المفروض إن المعبد ده بيعود لمرحلة أقدم بكتير جدا من الأسرة 18. وعشان كده هنلاقي إن أقدم إشارات في المعبد ده بتعود لعصر الدولة الوسطى، يعني من عصر الأسرة ال 12 من أيام الملك سنوسرت 3. وبكده فعندنا إشارات إن كان للملك سنوسرت الثالث معبد داخل معبد الأقصر، وإن الإله موت ظهرت لأول مرة في الحضارة المصرية القديمة، حتى وإن كان أقدم ذكر وإشارة ليها في عصر الملك تحتمس الثالث في منتصف الأسرة 18. فإذا كان إله بيجي هنا عشان يتزوج الإله موت كان يبقى من المفروض إن المعبد ده ينشأ من أيام تحتمس الثالث وما بعده، ومش قبل كده. نكمل في التسجيل القادم من حكاية المعبد.